عمو عطيني ساندويتش معكوده. معكوده؟ منين جاي يا ولدي؟ عمو كنسكن في برلين. اما احسن ولدي، المغرب ولا المانيا؟ مغرب زوين. هذا همزه جابو الله. صافي ولدي، غير سير جلس بحالك، انا غادي نصوب لك. يا الساندويتش ديالك، ها الموناضه ديالك. نجيب له ساندويتش معكوده، هو جايب لي حتى الموناضه. شحال عندي عمو؟ عندك 40 درهم ولدي. بزاف عمو 40 درهم، كناكلو في اوروبا وما كيحسبولناش هاد الثمن. الساندويتش ولدي ديال معقودة 20 درهم والموناضه 20 درهم. بزاف عمو، حنا كنجيو لبلادنا وانتم كتنصبوا علينا في بلادنا وبلادات الناس وما كيديرولناش هكا. هذا هو الثمن، عجبك الحال ما عجبكش خلصني وسير بحال. هادشي راه كيستاهل غير 10 دراهم، عجبك الحال ما عجبكش دبر راسك. ولدي لا عندك الصح، كاين شي تجار هما سبب الخراب ديال هاد البلاد هادي. سبب هاد التصرف ديالك وديال اللي بحالك ما نبقاوش حنا كاع نجيو لهاد البلاد، نمشيو غير لتركيا.